يقول يا وجودي كل ما شفت نور الفجر بان وجد عود واخذ تبله لحد ردها ويا وجودي لأسفر الصبح وحيت الأذان جاء عيوني انحل النوم شي انه لدها وجد من كسرة دينه وطاح من الحصان ولا لقى حاجة تخبي يجي في سدها ويا وجودي كل ما قالوا ان الظهر حان قمت لعين زهت الحب والعنة جدها كلها من سبة اللي ما شفته لي زمان عيط موسم كالنور القمر في خدها تحسب اني يوم ما جيت في عيد رمضان جيت الصعب علي ولانية قدها والله اني من رجال اللي هم في الوقت شام بس وقتي ما صبالي ونفسية حدها معناكم زوج والله اني كل ما جيت مع ذاك المكان تلد عيني غصب صوبه وانا ما لدها والله اني لا لمحته غدت عشرية ثمان صار دمعي من عيوني وهي ما ودها والله اني يوم جيته مع الصب بزعلان لين قال بليز ريلكس نفسك هدها ومني شدري قال ما جور وش فيك تعبان قلت لك كلمة كاري الغير يبدها وش اقول من ذبحني دلعها الحنان لين قلبي صار خاتم بصابعه يدها حكيها حكمة لو تقول يا ليلى لدان لحكت تقول تمزح وهي من جدها كاملة الكاملة اللي عليها المستعان تخسر لا تحدد توقف ضدها كنها ضبين تذير وقفة معطمان في فياضن غاطن العشب الأخضر خدها درة ما تطلع إلا بحفل ومهرجان من بحر معرف جزرها من مدها نلمح عاد الإمام قال ابن فوان اهدى كله يا لهوي وقبل يدها شكلها مال حلي من تبوك يا عمان سعد ابو من حط يده بيده شدها واهني من شافها شوف فمان وطمان لابس راب الحمر الشعور تكدها والشعور تكدها واهني من مز باحتضان مزت ان توصل معالي تقلب حدها ولا انا بستمل النفس ولا انا بستمل النفس واللي كان عاشر وابتكذي يعجبها ردها كنت حاسبها ومرتاح ضامنها ضمان بذرني عكس اتجاه الصحيحة عدها وانت يلي تنعودك مطارق خيزران بحسدي منك والناس بيحة سدها الحق اللي طال صبره قبل فوت الاوان طف ناره لا تولع بتاكل بدها يا معزب قهو ضيفك بهيل زعفران لا تصير بخيل هش الضيوف وغدها كل ما اقول بح الصبر قتيلي كمان تحسبيني من بغي مد يدها مدها ولا انا وجدي وجودني خلدها الزمان وقت عطشان حدتها البدو عن عدها او وجود الطالب اللي رسب في الامتحان ينتظر لا بدها تنفرج لا بدها ويا وجودي يوم عادي صغير وبهلوان وجد من حطها بين السيوف وحدها ويا وجودي كل ما شفت نور الفجر بان وجد عود نخلط بلو لحد الردة سلام